الله يحفظه أبو حذيفة، يعني أكثر واحد ما شاء الله ناقله عني. وهذا موقف سلمك الله طبعا فيه أول ما طلع المعسل. لا أحسن الظن الله يجزاك، تجيك العلوم الله يحفظك. المهم شفته في أحد السوبر ماركتات، وشفت المعسل هذا والريحة وهذا، وذيك الأيام لسه أول بدايته. إيه ريحة فراولة وتعلنياتك. أول ما شفته يعني قلت الدعوة يعني ريحة فراولة حاجة حلوة يعني. أخذته معي البيت، وطبعا مع الجبنة طاعون. اي والله حالي والله حالي، لا في تحذير حكومي يعني وسع صدرك. نعم اللهم لك الحمد. لا كليته صحيح والله كلته. المهم اسمع الله يحفظك، دام فضحتونا نجيبها كذا الأسرة الكريمة كلهم. نعم هو ما يدرون ان الدعوة يحسبونها مربى. ليه شكله زين فعلا، هو شكله اول ما طلع كان في شو اسمه ذا، في ايه كان في علب بلاستيك هذا وما في كذا، مجرب لك ما شاء الله. المهم اخذته، وبعدين بعد فتره جيت البقاله، عجبني الموضوع. لو يشوفني احد الاخوان الملتزمين خلص خلص اجل وشه جاي بقاله وشه. المهم جيت هذا السلام عليكم، الا بالله اعطيني. ويجينا احد الاخوان الله يحفظه اللي نتوسم فيهم الخير، قال يا اخي شكلك ووجهك مو تبع وش الحركات هذا الله يجزاك. قلت ايه؟ قول هذه حرام الله يجزاك. لا يا اخي احل الله الطيبات وحرم الخبائث. بعد افتي اخوك في الله مشكلة. قال تدري ايش يستخدمونه؟ قالت ايش يستخدمون؟ قال لا يستخدمون الله يحفظك شيشه. ايش شو؟ قال شيشه يا رجل. قال شيشه يا ابن الحلالتين 3 ايام وانا قاعد افحط فيها مع الجبن. طعمه يا شيخ طعمه عادي يا شيخ. صحيح طعمه حالي حتى اخر الليل تطلع دخان. طعمه عادي يا شيخ.